سمحت الهدنة لهزيم الرعد أن يطلب يد الآنسة سيموني للزواج، وبدأ التحضير لحفلة الزفاف التي أقيمت وسط فرح الجميع. من ناحية أخرى قام بعض ضباط رين غير الراضين عن إيقاف حالة الحرب بالتمرد على الحاكم روجو. أصبح المتمردون أكثر شراسة، وهذا ما دعا روجو إلى استنفار قواته كلها وإقامة مراكز للحراسة والتفتيش، لا سيما في العاصمة. ما آخر الأخبار؟ سيدي، إنهم يهاجمون. كاكوتا محاصرة. فرقتنا السابعة تدافع عن المدينة. الفرقة السابعة؟ من يقودها الآن؟ إنه الضابط كوسون، واحد من أفضل قادة فرق الحماية في رين. كوسون؟ جيد، لابد أنه سيوقف هجومهم. سيدي سيدي، احتل المتمردون ريوسوكو. ماذا تقول؟ حدث ذلك قبل ساعة. ريوسوكو فيها مصنع للمدافع. أجل، وهذا سوف يضعفنا ويزيدهم قوة. حسنا، قم حالا بهجوم معاكس. كوسيشو، ما الأمر؟ سيدي، لقد حان الوقت حتى تقرر. لا أفهم لماذا أحضرتني إلى هنا يا كوسيشو. لأنني أريد أن أريك شيئا مهما يا سيدي. إنها البركان. ما أجملها. هل انتهى العمل فيها؟ هل أعجبتك يا سيدي الحاكم؟ كوجي؟ سيدي، إنهما أفضل حليفين لنا. أصلحت البركان بمساعدتهما. شكرا لكما، أحسنتما صنعا. ماذا سأفعل بالبركان في رأيك؟ هل تريدني أن أقاتل بها المتمردين؟ ذلك يعني أن تدمر أمتنا، وأنا لا أريد ذلك أبدا. ماذا تريد أن أفعل؟ هل تقصد؟ بالضبط، خصمنا ليس جيش المتمردين بل كوجو. سيدي، عليك أن تقرر. ماذا؟ أشعل حربا خارجية لأنهي حربا داخلية؟ لن أفعل ذلك أبدا. وضعنا الداخلي المضطرب سيشجع كوجو على مهاجمتنا. لا، هزيم الرعد ليس من النوع الذي يطعن في الظهر. ربما أستطيع مشاركتك في ثقتك بهزيم الرعد، ولكن هل نسيت شاهين؟ كوسيشو على حق يا سيدي. توهو، أنت أيضا؟ نعم، أنت تحاول أن تحبس ماردا في زجاجة صغيرة. أطلقنا لنقاتل يا سيدي. ولكن هل نسيت المتمردين؟ اسمع، أخشى أن يهاجموا العاصمة. لا تقلق لأجل ذلك. كوسون، لما أنت هنا؟ ولست في المعركة لتقاتل المتمردين. سيدي الحاكم، وافق المتمردون على إيقاف النار. ماذا؟ لكن ذلك بشرط أن نشن حربا على كوجو. سيدي، يجب أن تعلن الحرب حالا، وإلا تمزقت رين أشلاء. أعلن الحرب يا سيدي. الحرب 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 الحرب. حسنا، من جهة أخرى كان هزيم الرعد يقوم بطيران تجريبي للصاعقة الجديدة بالقرب من مدينة بود. لقد حددنا الهدف. الاتجاه 17، المسافة 69,000، السرعة 35. استعدوا للإطلاق. حاضر، وجهنا المدافع يا سيدي. نحن مستعدون للإطلاق. إطلاق. دمر الهدف. جميع المدافع نجحت في إصابته. رائع.
لم أتوقع أن تكون بهذه الدقة. إنها ممتازة. الحقيقة أجريت عليها الكثير من التحسينات المذهلة. قل لي يا جدي سومين، بعد أن أضفت إليها كل تلك التعديلات، ألا يمكنها أن تهزم البركان بسهولة؟ بكل تأكيد، فقد ازدادت مسافة المدى المجدي لأسلحتنا. سمعت أنها قد أصبحت 68,000. أما مجال البركان فهو 60,000. هذا يعني أنه يمكننا إصابتهم ونحن خارج مجالهم. حقا؟ كما قمت بتطوير مدفع الرعد أيضا، وضعت له شحنة انفجارية جديدة أقوى ب3 مرات. أحبك يا جدي. ليس هذا فقط، فقد قمت بتحديث الدرع وتحسين القوة الدفاعية بنسبة 150%. أحسنت يا جدي. والمحرك أصبح أفضل أيضا، فهو الآن يعمل بمفاعل جديد ومتطور، وهذا سيجعله أكثر قوة. السرعة السابقة للصاعقة كانت 40 عقدة فضائية، أما الآن فقد أصبحت 50. 50 عقدة؟ هذا لا يصدق. إنها أسرع من مدمرات خفيفة. نعم هذا صحيح، ويمكننا القول إنها أفضل سفينة حربية ظهرت في المجرة حتى الآن. عمل جيد، أشكرك. يمكنها أن تسير بهذه السرعة في حالة الطوارئ 3 دقائق فقط. يا إلهي جدي، دائما لديك شيء يخيب الأمل. أنت لا تفهم يا ولد، عليك أن تشكرني. هناك خلل ما، أنت قلت ذلك. انتظر يا ولد، انتظر قليلا، سأريك. لا يزال هذا العجوز يمتلك القوة وروح الدعابة. انتظر يا ولد. حسنا، هيا يا رماح لنعد إلى بوت. حاضر، توجهوا إلى بوت. وراح سومين يطارده. ترى أين لانلان؟ أنيساريلا، ماذا تفعلين هنا؟ هذا أنت يا إيسين؟ لماذا جئت إلى هنا؟ ما الذي تريده مني؟ هيا ابتعد حالا، هيا. قلت لك لا تنظر إلى هناك. إنه الحاكم هزيم وزوجته. لماذا كنت تنظرين إليهما؟ أيها الأحمق. استراق النظر عيب، أليس كذلك يا آنسة؟ لم أكن أسترق النظر، سمعت حركة غريبة فنظرت لأستطيع الأمر. هكذا إذن. يبدو أنك لا تصدقني. إذا سمعك سانغرا كوساي ماذا سيقول؟ اصمت أيها الولد الأحمق. أما لانلان، كيف تجرؤ يا إيسين على قول هذا الكلام عن الآنسة اللطيفة ريلا؟ ثم ما الذي يدعوني إلى استراق النظر؟ هل أخبرتني يا إيسين؟ ريلا، كنت أمزح فقط، أرى أنك مهذبة. كنت واثقة بأنك ستصدقني. لننهي هذا الأمر يا آنسة ريلا، فقد كنت أبحث عنك لسبب آخر. أنا في حاجة إلى المساعدة. وهل لدي ما أفيد الآخرين به؟ نعم، فقد قمت بمساعدتي من قبل. هل أنت مستعدة للمساعدة؟ إذن سأخبرك بما أريد. ابتعدوا! ما الأمر؟ ابتعدوا عن طريقي! سيدي القائد! كاوبو؟ من فضلك يا سيدي القائد، توجه إلى غرفة العمليات بأقصى سرعة. إنها حالة طوارئ والجميع ينتظرونك هناك. كاوبو، قل لي ما الذي حدث؟ لقد بدأ أسطول رين بالتحرك ليشن هجوما علينا. ماذا؟ سيهاجموننا؟ ما الذي تقوله؟ لا أصدق. غادر اليوم أسطول رين العاصمة إيكيشو، وهو يتجه مباشرة نحو حدود جوجو. وفي هذه الحال وهذا الظرف سيكون في إمكانهم مهاجمة بوت بعد 3 أيام، وأظن أن هذا هو هدفهم. لقد نكثوا باتفاق إيقاف الحرب ويريدون إشعالها من جديد. شاهين، أليس روجو من يقود أسطولهم؟ أظن أن القائد روجو لا يريد خوض هذه المعركة ضدنا، لذلك قلت أسطول رين. اشرح الأمر يا لينكسو. حاضر. حسنا أيها السادة، اسمعوا. نحن نعتقد أن رين قررت أن تخوض هذه المعركة لتنهي حربها الداخلية. ما هذا الكلام؟ أيها السادة، مثل هذه الأشياء تحدث عادة، إنها لعبة معروفة، فلا تستغربوا. روجو يواجه ضغطا من ضباطه، إنهم يدفعونه بقوة نحو المعركة، يريدونه أن يدمر جوجو ويوحد المجرة.
لكنه لا يمكنه أن يهزمنا. إذا أصر على قتالنا فسأقبل التحدي. سنقاتل بشجاعة يا سيدي. ستكون معركة حاسمة. استعد يا تاسكين. أنا متشوق للقتال. وأخيرا سأعود إلى الميدان. استعدوا أيها الرجال، سنقضي على روجو ونوحد المجرة. سنوحدها. ما الأمر يا سيدي؟ لماذا أنت صامت هكذا؟ المعركة خطيرة، سيهاجموننا بكل قوتهم، لذا أريد منكم شيئا واحدا. نحن مستعدون. نحن رهن إشارتك يا سيدي. هزيم، اطلب ما تشاء، فنحن مستعدون للتضحية بحياتنا من أجل الوطن. أنا متأكد من هذا. في الحقيقة أريد منكم أن تبقوا هنا في جوجو. ماذا تقول؟ سيدي، ما الذي تقصده؟ لماذا لا تريدنا أن نذهب إلى القتال معك؟ سأشرح الأمر لكم. تفضل يا شاهين. أيها الرجال، نريدكم أن تدافعوا عن مدينة بوت. عن بوت؟ أجل، أخشى أن تهاجم فرقهم بوت مستغلة انشغال قواتنا بالقتال ضد البركان. البركان؟ هل عادت تلك السفينة الوحش من جديد؟ نعم يا رماح، لقد عادت. أنا واثق بهذا الأمر، وإلا لما تجرأوا على إعلان الحرب علينا. أيها الرجال، ربما يفكرون في الالتفاف علينا هكذا وتدمير مدينة بوت كلها. مدينة بوت هي عاصمتنا وهي شريان حياتنا، لذا أريدكم أن تفعلوا كل ما في وسعكم لحمايتها. أيها الرجال، أرجوكم افعلوا ذلك. هزيم. سيدي الحاكم، لقد فهمنا. كن مطمئنا، سندافع عن عاصمتنا بأي ثمن. رماح، هل لدى أحدكم أي اعتراض؟ مع الأسف ضاعت الفرصة. هزيم الرعد، لماذا ستتركهم هنا؟ أليدافعوا عن مدينة بوت فقط؟ أنت تفهمني يا شاهين، ولا أستطيع أن أخفي عنك شيئا. ستكون المعركة القادمة قاسية جدا، وربما سنفقد فيها معظم قواتنا الحربية. شاهين، لا أريد أن أموت، لكن لا أحد يعلم ما قد يحدث. يجب أن نتوقع كل شيء. إذا مت في المعركة فيمكنهم أن يحققوا حلمنا. هل تعني أنك ستترك الحلم لهم؟ أجل، سأورثهم هذا الحلم، وأنا واثق بأنهم سيحققونه. بدأ محرك السفينة بالدوران. اضبطوا ضغط المفاعل وحرارته. أجهزة الرصد والإشارة تعمل جيدا. ضغط المفاعل وحرارته عاديان. صخر، لن نشارك في هذه المعركة. لقد قام هزيم بإبعادنا. لا، لم يبعدنا، لكنه أخذ القرار الأفضل. لكن يجب عليك أن تحترم قراره وأن تثق بأنه الأفضل. سنبقى هنا لندافع عن عاصمتنا وعن الناس الطيبين الذين يعيشون فيها. هذا مقنع، لكنه لا يعجبني. يا لك من فتى عنيد. أخيرا وجدتكما. ما الذي تفعلانه هنا؟ السيد سانغراكوساي ينتظركما حتى تساعداه. أنا آسف جدا، لقد نسيت هذا الأمر. ثرثرتك جعلتنا ننسى ما طلبه إلينا سانغراكوساي. أسرعا، فالسيد سانغراكوساي غاضب جدا. هزيم، ما بك؟ ماذا تفعل هنا؟ الجميع ينتظرونك في الداخل. أعرف. هزيم. سيموني عزيزتي، سأغادر غدا. نعم.
إنني زوجة قائد حربي وعلي أن أعتاد على ذلك. أتمنى لك التوفيق. للأسف لم يدم إيقاف الحرب بيننا وبين روجو طويلا، ولا بد من العودة إلى القتال مجددا. للأسف. سيموني، افهميني، يبدو أن حلمنا في توحيد المجرة لن يتحقق إلا بالقتال. عزيزي هزيم، لقد أصبحت زوجتك، لهذا أستطيع أن أفهمك أكثر وأقدر كل ما تقوله. أنت لا تحب القتال، ولكنك مضطر إليه حتى تبني المستقبل الأفضل. سيموني، لا تقل شيئا، ولكن أرجوك عدني بأمر واحد. ما هو؟ اسمعني، إياك أن تكره روجو ورجاله. لماذا؟ إنه خصمك، فقاتله كما يليق بك أن تفعل، ولكن أتمنى منك ألا تحقد عليه. أرجوك لا تدع الحقد يتسلل إلى قلبك. صدقني، الحقد يعمي بصيرة المرء ويجعله غير قادر على الحب حتى بعد انتهاء الحرب. خذ معركتك بجرأة وشجاعة، ولكن أرجوك لا تدع عواطفك الجميلة تتشوه. سيموني، أنت تملك قلبا كبيرا، حافظ عليه وعد إلي سالما. أرجوك عد من أجلي. أرجوك يا سيموني اهدئي وكوني مطمئنة. قلب هزيم لا يمكن أن يعرف الحقد على أحد. هزيم، أصدقك وأشكرك جدا، لقد اطمأننت الآن. انتظريني، سأعود وسنبني معا عالما هادئا خاليا من الحروب والأحقاد. نظم السيد إيسيم بمساعدة الآنسة ريلا احتفالا كبيرا لوداع المقاتلين الذاهبين إلى المعركة، وحاول الجميع أن يضحكوا وينسوا خطورة المعركة القادمة، ولكن جاءت الابتسامات قاتمة ومفتعلة، وقام جدار ثخين من الكآبة بين الحاضرين. أما هزيم الرعد فقد كان مهموما مشغول البال على من تركهم في بوت. استعدوا، سنبدأ التحرك. هيا انطلقوا حالا. مع السلامة يا رجال. أتمنى أن تحققوا النصر. هزيم، أتمنى لك التوفيق. فرحة سيموني وهزيم الرعد بالزواج والحياة الهادئة لم تستمر طويلا، فقد عاد شبح الحرب من جديد ليصبغ الأيام بالقلق والانتظار. قرر القائد روجو أن يخوض معركة حاسمة وأخيرة، وفهم هزيم الرعد ذلك وهو مستعد له. هل مصير هذين الرجلين أن يتقاتلا دائما؟